صباح الخير البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير، والفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله تحت طلب العديد من البنات اللي في مواقع التواصل الاجتماعي طلبوا مني انني نحط لهم المنتجات ورايي في المنتجات اللي استعملتها، واش مزيانه واش ما مزياناش، باش كنصحكم. صراحه غادي اليوم ما غاديش نقول لي ما مزيانش، غنقول لي مزيان. غادي نقدم منتجات استعملتها وساعيد استعمالها واستخدامها مره اخرى لجودتها وفعاليتها. البنات بطبيعه الحال كيف كتعرفوا راه بدون شراكه، بدون اشهار، غير باش نحيدوا اللبس لبعض الاخوات اللي كيبقاو يقولوا كدير لهم الاشهار ما كدير لهم الاشهار. انا القناه ديالي صغيره ما كندير الاشهار لتا واحد، وحتى الا كبرات القناه ديالي ما ندير الاشهارش زعما لشي حاجه الا الا كنت فعلا مجربها. هادو منتوجات من مالي الخاص، جربتهم سنوات، هذه ماشي عاد دابا، ويعني فعلا لقيت فيهم انهم منتجات رائعه، ماشي بشهاده ديالي بوحدي، بشهاده جميع العائله ديالي لان كنا كنستخدموهم، وايضا اصدقاء او صديقات اللي كيستخدموا هاد المواد. غادي ندير لكم عندنا سمحوا لي البنات، عندنا بالنسبه للشعر فبلوتو كان خصني ندير بحال هكا في التقديم. سمحوا لي نتوما دابا راه ماني نضع ماشي مشكل لان هادو اشياء خاصين بالشعر، زيوت وشامبوان ابري شامبوان، وهادو خاصين بالوجه للتنظيف، للتغذيه والترطيب، و l'écran او واقي الشمس، والفون دو تان. يعني ما عرفتش بالعربيه لو فون دو تان، لو فون دو تان المهم راه كلكم عارفين لو فون دو تان. غادي نبداو البنات بالنسبه للشعر. بالشعر البنات الزيوت اللي استعملتها اللي هي رائعه بالنسبه بطبيعه الحال اللي ما كانش عندكم شي مشكل داخلي، الا كنتو دايرين تحليل وما عندكمش شي انيميا حاده او الخزان ديال الانيميا ناقص او ما كاينش مشكل عضوي داخلي والشعر ديالكم كيطيح او فيه القشره، فالزيوت اللي استعملتها انا عن تجربه خاصه وما كنتوش كتردعوا البنات، ما تكونوش كتردعوا اذا باش نمشيو بالتسلسل، ما تكونوش كتردعوا، ما يكونش عندكمش مشكل عضوي، ما تكونوش بالنسبه للنساء الحوامل ما تكونش حامله، فبنت او سيده عاديه ما عندها حتى شي حاجه من هذا الشيء ورغم ذلك شعرها كيطيح خارج فصل الخريف، لان فصل الخريف والشتاء كيطيح الشعر، فاذا كان كيطيح بواحد المعدل اللي هو كبير ف انا كانت وقعت ليا ما كانش عندي كندير التحاليل، ما كانش عندي مشكل وكنت ما كنرضاش وما حاملاش، ومع ذلك وما كانش الخريف وكان شعري كيطيح. فالزيوت استعملت بزاف الوصفات، راه حطيت لكم واحد الوصفه منهم في القناه، هي وصفه فعاله كذلك، ولكن بالنسبه للزيوت اللي لقيت عليهم الراحه وماشي انا بوحدي، العديد من البنات كانت زيت، هذه زيت التفاء. هاي نتوما كتشوفوا باقه جديده لان يلاه سالت لي وحده وعاودت شريتها، نتوما كنتمنى الرؤيه تكون واضحه. ها هي زيت التفاء. زيت التفاء هي زيت ديال حب الرشاد. البنات ابنتي البنات تديوش عليا راني الصيف دوخني. زيت التفاء ولا زيت حب الرشاد، هاد الزيت البنات راها رائعه فعاله للشعر، كتشققي بها شعرك بوحدها او ديريها مع خليط ديال الزيوت، زيت البلديه اللي ما تكونش مملحه بطبيعه الحال، وشويه ديال زيت الخروع، راها من اروع انواع الزيوت، او غير بوحدها فهي تتقوم بالمفعول ديالها. وتحاولوا انكم تجيبوا شي ماركه اللي تكون بيو، تكونوا عارفينها بيو. فها هي البنات عقلوا عليها مزيان، زيت التفاء اللي هي زيت حب رشاد، هذه الاولى. الثانيه البنات ويل دو كاد، زيت القطران، من اروع انواع الزيوت. فعلا سمعت انهم تيقولوا على انها راها فيها كدير بعض المشاكل للراس او لا. هي البنات الزيت ما تفوتيش بها ساعتين، البنات اللي كيبقاو يقولوا على ان الزيت ديريها وتنعسي بها، راه المسام كيتحلوا كتدخل الزيوت لداخل ماشي مزيان، وبالتالي كطيح الزغبه ماشي كتبقى لاصقه في بلاصتها، كيولي المفعول عكسي، لان كتدخل هذيك الزيت كتبقى مده طويله كتدخل في المسام كتوسع المسام، وبالتالي ملي كتوسع المسام شنو كيوقع؟ واحد البلاصه واسعه، واحد التقيبه واسعه، دونك ديك الزغبه كتخرج، ديك الشعره كتخرج من البصيله ديالها، وبالتالي كيولي مفعول عكسي. اما الا درنا الزيت فقط ساعتين لا اكثر، ديك الساعه ديك البصيله ديال الشعر كتغدى، ما كيبقاش لها الوقت فين تفتح باش طيح الشعره، نو غير كتغدى وكتاخذ المنافع ديال ديك الزيت وكتغسليها، فهنا ما كيكون حتى شي مشكل. اذا عندنا ويل دو كاد او زيت القطران، هذه البنات هي راه من اروع انواع الزيوت بالنسبه للشعر اللي كيطيح او الشعر اللي فيه مشكل في الجلد ديالو في القشره. اذا قلنا زيت القطران وزيت التفاء، وبطبيعه الحال زيت جوز الهند اللي هذه معروفه وغنيه عن التعريف، دابا باقا ما عاودتش شريتها لان باقيه فيها شويه.
ما بقاش بزاف البنات، خصني نمشي نشريها. نقولوا لي راه ما بقاش بزاف، واش انا جالسه كنتفلى على راسي؟ خصني نمشي نشريها، ما بغاش تبان. المهم ما علينا. زيت جوز الهند البنات راها بطبيعه الحال كتغسلي وكدهني بها شعرك، ممكن انها تخليها في الشعر ديالك ما كيوقع حتى حاجه، او قبل ما تغسلي كديريها كتشقي بها هي وزيت لافوكا. اذا زيت حب الرشاد البنات، زيت القطران وزيت جوز الهند راهم من اروع انواع الزيوت بالنسبه للبنات اللي عندهم مشاكل في الشعر ديالهم. ندوزو للغسل، الشامبون. هذا الشامبوان البنات هو غالي فعلا حقا، ما نكذبوش على الله، غالي ولكن راه رائع البنات. ها هو الاسم ديالو بورياديرم بوريفان، هي لا مارك او الشركه هي بورياديرم، ولا مارك او الاسم ديالو هو بوريفان. هذا سي ان سوان كابيلير للعنايه بالشعر، شامبوان انرجيسون يعني انتي هير لوس كير، تريتمون انتي شوت ضد تساقط الشعر، وفعلا البنات راه رائع وضد تساقط الشعر. تريتمون انتي شوت انتي هير لوس كير. بالنسبه لتو تيب دو شوفو اوم اي فام، حتى الرجال يعني الازواج ديالكم او الاخوان ديالكم او الابناء ديالكم اللي عندهم مشكل ديال تساقط الشعر، فهاد بوريفان البنات راه رائع جدا. سي ان شامبوان اللي الا جربتوه راه ما غاديش تندموا عليه. ها هو البنات، كنتمنى تكونوا عقلتوا عليه، لان كاين داركوس كنت كنستعملو، ولكن هذا راه ما خلى الداركوس ما يقول. هذا راه رائع بكل ما تحمله الكلمه من معنى البنات. بوريفان 1 هذا لو شامبوان، كنتمنى تكونوا عقلتوا عليه. وكاين ديميلور ديالو، ديميلور هو بوريفان 2، سي ان تريتمون انتي شوت حتى هو. بوم بوريفان 2 بوم ديميلون ابري شامبوان، سي ان ديميلور البنات حتى هو بور تو تيب دو شوفو اي بور هوم اي فام. هذا البنات اللي كيدار ابري شامبوان، من بعد شامبوان كنغسلو به كنديرو في شعرنا، راكم عارفين بطبيعه الحال شامبوان وديميلور ديالو. اذا عندنا بوريفان 2 و بوريفان 1 شامبوان وديميلور. هادو البنات استعملتهم ونعاود نستعملهم وغادي نبقى نستعملهم ان شاء الله، يعني مده طويله، حتى واخا ما شعري دابا ما كيطيحش، ولكن واخا هكاك يعني للوقايه فانا غنبقى نستعملو. بالنسبه للبنات نجيو دابا للوجه. بالنسبه للوجه انا صراحه كنت كنستعمل المنتوجات ديال لا روش بوزاي، ديال لا روش بوزاي معروفين دي برودوي فارماسيوتيك، من اهم انواع الكريمات اللي كنت كنستعمل. كانت لا كريم ادريان وادريان انتونس هما اللي كنستعملهم، حتى دابا باقا يعني كنخالف بهم، لان بالنسبه للوجه البنات مهم جدا اننا نستعملوا واحد لو برودوي واحد الفتره ومن بعد نعاودوا نوقفوا ونديروا برودوي اخر، باش الجلد ما كيتعودش على داك لو برودوي اللي كنديروا، ما كيبقاش كيبان فيه النتيجه والمفعول. اذا من الاحسن نستعملوا واحد الشهرين او 3 شهور واحد لو برودوي، نوقفوا نستعملوا برودوي اخر، عاد نرجعوا للبرودوي ديالنا. غير جوج ديال لي برودوي ممكن اننا نديروا بهم التناوب، راه كافيين جدا. فانا كنت كنستعمل كيف قلت لكم المنتوجات ديال لا روش بوزاي، ملي وقفتهم لقيت البنات على ان المنتوجات ديال ايفغوشي رائعين. ما نكذبش عليكم، انا صراحه ما كانش عندي ثقه في المنتوجات اللي زعما من غير فارماسيوتيك، ولكن ملي جربت المنتوجات ديال ايفغوشي صراحه ثقت فيهم بشكل كبير. شنو كنستعمل؟ كنستعمل البنات هذا سي ان ديماكيون كيف كتشوفوا معايا، بور بلو ديماكيون اكسبير ديال لي زيو، هذا خاص بلي زيو كنحيد به. Il est issu de l'agriculture biologique، يعني مخوض من الفلاحه الطبيعيه او البيولوجيه، وبالتالي فهو طبيعي. والبنات راه غزال كيديماكيي لو كونتور ديال لي زيو بواحد الطريقه رائعه، كديري شويه في قطين وكيكون الماء ديالو ماء ازرق، فكيكون رائع جدا البنات. هذا ديماكيون رائع بزاف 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 بزاف. دونك البنات ثانينا هذا جيل نيتوايون ديال ديماكيون عفوا ديال اكسبريس زيو كي نيتوايي لي زيو رابيدمون. وهذا راه ان جيل نيتوايون سي هيدرا فيجيتال، جيل نيتوايون فريشور رائع البنات، هو ديال ايفغوشي. هانتوما شوفوا فيه بحال دي بول، هذوك لي بول تينقيو الوجه كيصفيوه كيردوه رائع البنات. وراه الاثمنه ماشي غاليين، راه الاثمنه سورتو لا عندكم لاكارت، ديك لاكارت اللي كيصيفطوا لاكارت فيديليتي كيصيفطوا لكم بعض المرات اشعارات داكشي اللي عندهم، راه الاثمنه تيكونوا رائعين. دونك هذا رائع هيدرا فيجيتال جيل نيتوايون، وهذا ديماكيون، وهذه لا كريم ميراكل ميراكولوز البنات. هاد لا كريم هاد لا كريم
هي ايدرا فيجيتال حتى هي نفس لا غام، هادشي كله غام وحده. هادي ايدراتونت، سي اون كريم ايدراتونت. الريحه ديالها البنات كتحمق، نقول لكم هكا زعما غادي تشموا الريحه. الريحه ديالها البنات ما تسديوش عليا، الريحه ديالها البنات راه كتحمق كتحمق كتحمق، غزاله، كترطب بواحد الطريقه. انا صراحه ما كنديرش كل لا جورني، كنديرها غير في الليل. هي ماشي كريم دو نوي، غير انا كنديرها في الليل اللي كنكون مساليه بالنهار ما كنكونش كاع لاقيه الوقت باش ندير لا كريم اللي عندي. هذه سي اون كريم هيدراتونت بور لي بو نورمال ا ميكس، يعني تو تيب دو بو. فيها الاف بي اس 25، يعني الحمايه 25، ولكن بيني وبينكم البنات واخا في هاد لي كريم هيدراتونت تكون الحمايه كتبينها مثلا 25 ولا 15 ولا، ما تديوش على هاد الاس بي اف اللي كيكون هنايا. هاد الاس بي اف غير تيديروه في لي كريم هيدراتونت، المهم تيكون في ليكرون. الا كنتي دايره ليكرون ما تهتميش بهاد الاس بي اف اللي كاين هنا. اس بي اف البنات هو هذاك المعدل ديال الحمايه من اشعه الشمس. هذه كريم هيدراتونت رائعه البنات، حتى هي من نفس لا غام. بيو وغادي ندوزو البنات عتقوني الفون دو تان. فون دو تان البنات هو ديال ايف روشي رائع، عرفتي كيف كاتبين فيه هو زيرو ديفو، راه ما تيخليش البنات. انا هذا هو اللي كيجيني مع لا تيكستور ديال وجهي، اللون هو هذا. كاين اللي غمق منه، كاين اللي غمق منه، يعني كاين 3 ديال الدرجات فيه. عرفتي البنات راه ما نقول لكمش كيفاش هذا لو فون دو تان ما تيبان والو البنات، ياك عرفتش الشعه ولا هاو زيرو ديفو فون دو تان بو بارفيت 14 اور فيه 30 ml. رائع البنات، رائع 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 رائع، كيتحل بحال ويلي عصرت بزاف. شي وحده هانتوما البنات كديروا بحال هكا، عرفتي راه زيرو ديفو، هي زيرو ديفو بصح زعما ماشي هانتوما. ودائما البنات ملي تبغيو ديروا ليكرون سورتو في لو كونتور دي زيو يفو طابوتي بحال هكا، بحال هكا بهذا الصباح هذا. دائما اون طرافاي افيك سولوي لا بحال هكا، اون تابوت كوم سا ها لابو باش كيدخل وكيتاطلا مزيان. وانا ما كنبغيش نستعمل البونجا، ما كتعجبنيش البونجا. هذا راه رائع البنات، سي ان فون دو تان رائع ديال سميتو زيرو ديفو. سمعوا نقول لهم فون دو تان زيرو ديفو. راه الوجه البنات واخا تيكون فيه الحبوب النمش، هذوك الحبوب اللي كيخرجوا في ديك فترات الحيض وكتبغي تغطيهم تكون عندك شي مناسبه ولا شي حاجه، راه رائع البنات. وهذا خفيف يعني بور تو لي جور، حيت كاينين دي فون دو تان اللي كيكونوا ثقال. هذا فون دو تان بور تو لي جور رائع البنات، وتا هو ناتوريل، دي بيغمون ناتوريل. ونجيكم الكو دو كور ديال هادشي ديالنا ديال اليوم، هو هادي راه كنوريها غير اللي عزاز عليا. هاد لا كريم البنات رائعه. هذا سان بلوك او اكران او واقي شمس، لا غام ديال ديرماسيوتيك. هذه فارماسيوتيك، الثمن ديالو شويه زايد، ولكن البنات راه رائع جدا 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 جدا. علاش رائع؟ لان فيه بزاف ديال الحوايج، ماشي غير واقي شمس. فهو ايج ديفنس سان بروتكشن، يعني البنات بروتيكسيون سولير انتي اج. هو بروتيكسيون، فيه بروتيكسيون سولير و انتي اج اون ميم طون، فيه بجوج هادشي. والمكونات ديالو البنات اذا كتشوفوا معايا، عرفتش مال الكاميرا اليوم، فيه الزنك، فيه سي، والاس بي اف ديالو بلس 50 على اليو في ا ولا اليو في بي. ورائع البنات، رائع رائع. علاش؟ لانه منه اكران، منه مرطب، منه انتي اج، منه فيتامين سي مغذي، يعني مغذي ومرطب وواقي من الشمس. هاد ديرماسيوتيك البنات لما بغيتو تشريو حتى حاجه من هادشي اللي وريت لكم شريو هذا ورحموني عليه، راه والله العظيم الا رائع. الكارطونه ديالو ها هي البنات، ها هي اج ديفونس انتي اج بروتيكسيون سولير و انتي اج بجوج. هذا ابتداء من 25 سنه تبدا تستعملوا، اللي عندها 25 سنه فما فوق تستعملوا. لانه واخا تكون عندنا غير 25 سنه كنبقاو نقولوا مثلا لا ماشي كبيره علاش غندير شي حاجه انتي اج. لا البنات، راه من 25 سنه تبدا ترد البال البشره ديالك، وتبدا ترد البال باش تحتفظ عليها. واخيرا غنوري لكم هذا بطبيعه الحال، لا اغلبيه ديالكم غيكونوا كيعرفوه. كاين هذا هو صابون بلدي، ما بقاليش داير فيه بزاف. صابون بلدي بالاوكاليبتوس، هو دايب مع الحراره يا البنات، بدا داير بحال لا كريم فريش.
ماشي بحال المغرب بحال سميتو هذاك بحال عرفتي الريحه تيضرب الاوكاليبتوس كيعميك. هذا الصابون البلدي المغربي بالغسول وزيت اكليل الجبل الاساسي، رخيصه البنات، كاين في اتاكادو، غتلقاوه في اتاكادو. بنتي راه منوضه قرباله بطبيعه الحال العادي ديالها. الصابون البلدي المغربي بالغسول وزيت اكليل الجبل كيف قلت لكم كاين في اتاكادو. اذا البنات هادو هما المنتجات اللي بغيت نتقاسمهم معكم، منتجات استعملتهم ونعاود ان شاء الله الرحمن الرحيم نستعملهم، كنوصيكم تستعملوهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. الفيديو ديال اليوم يكون مفيد، تكونوا استفدتوا منه شي حاجه، يكون عجبكم. وكيف كنقول ديما الا ما استفدتوا منه والو سمحوا لي، الفيديو الجاي كنتمنى يكون احسن وعند حسن الظن ديالكم. الى الملتقى، كنبغيكم بزاف.